يا احمد رد عليا بس. خد هسألك سؤال بس جاوبنا عليه. ماشي يلا. 10 و10 مش 20، ولو حطينا عليهم 50 هيبقوا 11. ايه هي؟ انا داري. شو انت داري؟ فكر. 10 و10 مش 20، ولو حطينا عليهم 50 هيبقوا 11. شو هي؟ 6. يا زلمه قول يا زلمه. 6. يلا انت زلمه ما شاء الله عندك سوبر ماركت. تخوف عليه الواحد يخلص. رد علي يلا قول لي خلينا نخلص بسرعه. تخوف عليه والله. ها 10 و10 مش 20، ولو حطينا عليهم 50 يبقوا 11. 10 مش 20. ايوه ولو حطينا عليهم 50 يبقوا 11. احكي يا ابو محمد 50. بسرعه يا زلمه. ما أحب فيها. ما انك عارف شيء. استسلمت. ارفع ايدك لفوق. استسلم. ها خلاص. يا ابو لو ما تهدى يا علي. ها لو ما تهدى لف عليك.